مرقنا الصغار جوعانين، بدهم يرضعوا ويناموا وما رح يسكتوا إلا لتحملهم بحضنها. وين الأغوات؟ سلطانة فاريا؟ مدام كأنه مقفول. ما في بالعادة. سلطانة فاريا، شو الموضوع؟ يا أغوات، سلطانة ردي، سلطانة حبيبي، سلطانة حبيبي، سلطانة افتحي الباب، الله يخليك افتحي الباب. سلطانة يا أغوات، شيء غريب، ليش هيك قافلة علي؟ شو الموضوع؟ سلطانة بترجاكي ردي علي. سلطانة يا بنات، اجى السلطان. شو في يا مدام؟ مولاي، بابا مسكر، ولما وصلنا ما كان في حدا من الحراس. رئيس الحرس. رئيس الحرس انقتل كمان. أنا لقيته غرقان بدمه. ليش هيك صار يا أخي؟ يا أخي اللي مشان الله مين اللي عمل هيك فيهم؟ كرمال الله اللي مين ساوى فيهم هيك؟ مشان الله فهمني، مين اللي عمل هيك؟ مين؟ اللي يا مراد. وين أمي؟ السلطانة بالجمعية الخيرية يا مولاي.